مرحبا بكم معنا في عدد جديد لاستوديو سبور. في حصة اليوم نستقبل بطلة في صنف المصارعة، ولا وهي بلاش كاع يعرفوك، نقولوا بطلة لازم نقدمك، الكاميرا ماهيش عندك، الا وهي كوثر. ولا الكوثر، مساء الخير. مساء النور، نشكركم على الاستضافة هذه، ربي يخليكم ان شاء الله، ميرسي. والله غير حنا اللي نشكرك، مرحبا بك، مرحبا بك اللي لبيتي الدعوة. ربي يخليك، ميرسي. نستضيف كذلك معنا كاش نقولوا المربي، مرحبا بك مصطفى. وبك مرحبا انت ان شاء الله. كذلك نستضيف اللاعب السابق لعدة فرق عبد الكريم يرمش، مساء الخير، مرحبا بك معنا. نشكرك على هذا. بارك الله فيك. انا اللي نشكركم. الله يسلمك، الله يسلمك خويا حمو. اذا موضوع الحصة تاعنا اليوم راح يكون العنف في الملاعب، هي للاسف وراهي تتكرر كل مرة. مصطفى انت كمربي، كثرت هذه الاعمال الشاغبه هذه، يعني la violence، les actes de violence هذوك كثروا بزاف. دوك تعفن، يعني كيما نقولوا حنا من هبه ودبه، ولا يروح للستاد ويدير واش يحب. ما يولوش يروحوا الملاعب، ماناش نشاهدوا فيهم بزاف. يعني كاين اللي يكرهوا y en a marre parce que ما يقدروش يروحوا للستاد، يسمعوا حوايج ماشي ملاح. نولي الكوثر، بلا شك انت بنت حي شعبي ياك هكذا، راكي تشوف يعني تسمعي بهذه الاعمال يعني اللي صراو تاع في الملاعب، يعني des actes de violence وين نشوفوا حتى الناس لحقنا للموت في الملاعب. انا malgré tout انا واش نقول، ربي يهدي الشعب ديالنا، parce que انا وحده j'aimerais bien كي تلعب l'équipe nationale تاعنا في بلادنا، انا j'aimerais bien نروح نشوفهم. Malgré tout خاطيني le foot، انا je pratique le sport de combat mais je suis contre la violence. كوثر، واش يمنعك ما تروحيش للستاد؟ ما نقدرش، هاو قالوا كلش. ساعة انت كيفاش مدريد رحتي 5 juillet وما تدخلي؟ Non، ما نقدرش، impossible. تخافيش ديري جيدو، تخافي؟ لا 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 لا، جيدو في sur le tapis ماشي برا. لا لا، انا نخاف الناس دير جيدو باش تحقر. Voilà، ما قولي باش ما نسمعش. جيدو ما يتهلاوش كاع فيهم مساكن. كيف ما يتهلاوش؟ كيما ال football. Partout partout. شوف انتوما، شوف انتوما côté foot. ماشي يحضروكم. Côté sport combat. والله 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 هذه الناس كاع تعرفها، ماشي غير كوثر تهضرها. دقيقة دقيقه، on est tous des champions et des championnes، بصح ما يعرفوناش، فهمتني؟ هذا ما كان ال foot. انت طيحتي. Non non، jamais، ولا غير jamais، انت فهمتني غلط. لا لا، jamais. ال foot انا وكان ما جيتش ندير جودو يعني درت foot، نكذب عليك؟ تلعبي foot. نلعب foot ودوك نقصروا انا وياك. جيب بالون تلعب foot. انا ولا غير راني حاكم. الحصة تاعنا، ايا جيب بالون. شوف jongler زوج، لا غير jongler خير مني. والله العظيم. تقعدي بيا ايا. برافو. لا غير. قولي الصحة، قولي انت ما تكذبيش الصحة، تحسي روحك باللي انت la meilleure. Je suis la meilleure et ان شاء الله je reste toujours la meilleure. كوثر، ما راكي دايرة حرز صحيح. ها؟ راكي دايرة حرز صحيح. حرز. صحيح. كوثر سمحي لي معليش. دقيقة. ما تقوليش سمعت، لا لا سمعت، اسمحي لي، لا لا. لما راكي دايرة حرز صحيح. وشنو حرز؟ حرز سحور. حرز كتاب، كان يمشي بكتاب والله العظيم. انت تامن بربي؟ انا ما نكذبش عليك، ما نسوخلكش، ما نصليش. معليش ما تصليش، بصح تخاف ربي، تامن بربي، تامن بربي. لا غير اخي خلعتينا على بالك. تامن بربي يا اخي، انت تهدر انا نكذب عليك؟ تقول لي تامن بربي، صافي دير انا واش راكي تشوفي فيا؟ تامن بربي. هاد تقول لي تامن بربي. اسمعني. راكي تهضري مع واحد يهودي. اسمعني، انت راك تهدر على الكتاب ولا ما باليش راك تهدر وسولي فيه سحور ولا ما على بالي. قلت لك انت est-ce que اذا تامن بربي انا ما يخلعوكش هاد العفايس، انا نشوف بعيني وما نامنش. نكذب عليك؟ Parce que انا نامن بربي، عندي انا راني مريضه، عليه الصلاة والسلام، انا راني مريضه ولا كش ما بيا انا راح يدوني دارنا يرقوا لي، ولا انا شحال مختار يصراو لي des coups هكذا نمرض ونبرا الحمد لله. صح باش نبرا القران، صح باش انت واش قلت لي؟ هذا ماشي سحور. انت واش قلت لي؟ قلت لي كتاب وعندك حرز. القران هذا. حبيت نسقسيك. هذاك تاع العين. تجي لهنا، تجي لهنا وانا نجي لهنا نقول لك انا comme quoi انت وانت. انت راكي تما راني هنا، بديتي تخلطي انا راكي هنا وانا هنا. معليش اسمح لي، انا راكي. معليش كملوا. اليوم يعني l'état الدولة الجزائرية ولا عندك des chances de médaille، bien sûr راح يدعموك، بصح ولا ما عندكش chance de médaille، ولاو كي دراهم نقصوا يقول لك علاش نبدروا دراهم، يعني نخسروهم في حاجة اللي ما سمعت، في انسان، في شخص، في رياضي اللي على بالنا بلي. انا je pense pas تروحي تجيبي médaille. كانسانه وراني في عود اختك صغيرة. Normalement هاد الهضرة ما تنقالش. ما شكيت تجيبي لي médaille، هادي ما تنهضرش. ماشي سمعيني، ما تنهضرش parce que شوف انا دوكا رانا في بلاطو، انا بنت فاميليا واني نجاوب فيك على les questions ديالك. انا والله غنعرف très bien. كان واحد اخر ولا واحد اخر دوكا في البلاطو مزيان رانا enregistrement، اسمع هاد الشيء كاع يروح. صح انت واش راك حاب تلحق لي؟ هذا ما كان. حابة تدوسي معايا؟ لا. Non jamais ولا غير jamais. دوك انت وكان ضربني انا نحط يدي، نحط عينيا ونروح. باش نقول لك ولا ما ممكن تزيد معايا في الهضرة نحط عينيا ونروح. انا ما نلحقش روحي باش نضرب مرا، عيب عليا. واش راك حاب توصل لي انت؟ هذا ما كان. انا عيب عليا باش نلحق مرا. الحصة في الفقرة الاخيرة احنا عندنا كرسي الاعتراف. كوثر، السؤال الاول، حبيت نعرف est-ce que تحسي روحك انك محقوره؟ Oui محقوره. محقوره parce que ما كاش دراهم. تسكت يا ربي خلاص. Deuxième question، كوثر est-ce que عندك في الجودو عديان؟ ما عندهاش، ما شكيتش. ما je peux pas نقول، ما نقدرش نقول. Non non c'est impossible. Impossible تقولي ت répondi؟ Oui. علاه؟ Non. عندها. Donc كاين. Non. Donc كاين عديان. تقدر يكونوا بصح انت ما على بالكش شكون. السؤال الثالث، كوثر. Oui. صح تاكلي بزاف؟ اي. صح؟ Les derniers temps, oui. السؤال الرابع، كوثر est-ce que ترقدي بزاف وكذلك est-ce que فنيانه؟ نرقد بزاف mais je suis pas fainéante. حشمت مع الاول ما صونتش بعد صونات. هو يدير لها طنطاريه حاضر. تشوفي فيها واش هو يدير لها؟ كوثر انا نخزر هكا للفوق. انا جاب لي ربي الفراش غير نكذب انا كذا. جاب لي ربي. نعم نرقد بزاف قلت لك صح. قلت لك الفراش ما ترفديش جاب لي ربي. كوثر ولا غير ترفدي الفراش تاعك كوثر. احنا عندنا معلومة باللي ترقدي بزاف وفنيانه بزاف. على بالك عندنا المعلومات. وين un sportif sportif كاع فنيانين. دقيقة صح فاش fainéante؟ عطاتي دارك ربي غير ال sport انت ثاني ما كاش شغل في الدار. في الدار ما خدمش شغل. لا لا ما fainéante ما كذبتش. في الدار. ايه صافي يعطيك الصحة يا اختي العزيزة. كوثر انت غيوره ولا لا؟ منك. لا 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 مني انايا. من غير كي تكون une athlète خير منك. Non une athlète زعما انا نربحها و après هي نشوفها دات médaille وانا نعاود ريكي. ما شكيتش هنا في الجزائر ولا فرنسا. يعطيك الصحة c'est bon c'est bon يعطيك الصحة. خويا خلينا نكملوا l'émission حبابة. انت ملي دخلتي وانت تضحكي كيفاش تدخلي لي؟ Bien sûr. انا ولا غير حشمت منك وحشمت من خواتاتك. ربي يخليك. والله العظيم parce que شفت خواتاتك حشمت منهم. ربي يخليك. وانت طايحة عليا. والله غير راح الحال هذاك هو راح الحال. من الصباح يا حمو حمو برك انا متمسخير يا برك انا متمسخير هيا. دوك بلادم من الصباح هي تضحك عليا، من الصباح هي تقول لك لا ماشي مليح، وتقول لها هضرت انا بزاف. يا نمار انا والله غير حشمت، والله غير حشمت. او c'est normal بزاف ماشي حق عليك اختي هكذا. لا لا وشنو؟ انا ولا غير على وجهكم ولا غير sinon كان راني كان طاح لو كان واحد اخرى راني ضربتها. يا اخي ما جيت انا برك والله غير نضربها والله. كيفاش؟ هاي خلاص والله العظيم. هاي اسمح لنا اخويا. استنى دقيقة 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 دقيقة. لا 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 ماذا بك ماذا بك قولها. لا لا قولها. لا لا قولها. لا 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 انا نروح انا نروح. نقول لكم لا لا روح روح ما كاش خلاص انا نروح. لا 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 خليها وحدها ماشي هكذا. لا انا نروح والله غير نروح. انا نروح. ما تنرفايش ما تقلقيش. ما تدخليها ما تدخليش. ماشي هكذاك تواجب. وبدا بروتيا واش دخلك يرحم بابك فاهمين كيفاش؟ واش دخلك؟ انا نهضر مع اختك. ما دخلك انت. ايه اسمع، ما دخلك. يا اخي نهضر معاه، لا نهضر معاه. لا حيد نهضر معاه، نهضر معاه. ما دخلك انت، تيجي لهنايا ما دخلك. خلاص يا اخي تفرجي وقعدي، عيب عليك. ايه تفرجيش فيا. إيه بصح هي ما هضرتش معاها انا ابراهيم، انا هضرت مع اختها قلت لها ما تدخليش روحك، هذا ما كان. انا عندي ماني نهضر معاها، هي ما ونيسه ما تدخليش. إيه بصح اختي ساعة تهضر معايا تعاود تولي شوف دوكا نروح ما نوليش، راني نهضر معاك. اسمعي انت avocat تاعها. حبيت نفهمك، انت avocat ديالها. لا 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 لا. Non jamais ولا غير jamais. دوك انت وكان ضربني انا نحط يدي، نحط عينيا ونروح. نعتذر مرة أخرى مشاهدينا الكرام، كما عودناكم مرة أخرى مناوشات صرا et ça arrive dans tous les plateaux. مصطفى لاباس؟ لاباس او يترتق وحده. Par exemple كيما كي طيحوا في رمضان ولا تصوم ولا ما تصوموش؟ Si نصوم. Malgré les efforts très quotidiens ولا ثلاث خطرات في نصوم. لا ما نونطرينيوش ب quotidien. قبل الفطور ومور الفطور، قبل الفطور قبل الاذان بزوج سوايع هكاك ومور الاذان. La compétition par exemple jamais طاحت ال compétition في رمضان؟ Pour moi انا jamais. Bah سلكتي. ايه نروحوا دوك ال VT الاخير، شاهدي هذا le message ونعاودوا نقولوا. D'accord. كوثر اختيتو juste حبيت نسقسيك، est-ce que كاين رمضان يجوز ويفوت بلا caméra cachée؟ يا كوثر. قصتك صح، قصتك صح، نار صح، قصتك. ما قصدينيش، je fais semblant برك. بسم الله الرحمن الرحيم. Comme d'hab لا غالب زادوا حكموني وكنت شاده روحي. Alors صحة رمضانكم وصحة عيدكم وصحة رمضان كل المرضى كاع اللي راهم في دار العجازه. نسلم عليكم الكلكم، الشعب الجزائري كلهم. Merci beaucoup كاع les gens اللي وقفوا معايا soit في sport soit في حياتي personnelle. ربي يخليكم ليا ان شاء الله. واذا انا غلطه معاكم سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. على بالكم بلي كوثر عندها النيف على tout le monde، surtout les femmes algériennes. Merci. سمحي لي بزاف. Non y a pas de souci. وماذا بك سيدي. Beaucoup ربي يخليكم. ميرسي. حبيت برك نهضر لكم على le compte فيسبوك ولا page. ما عنديش فيسبوك. ربي يخليكم ربي يخليكم ما ديروا على حتى واحد parce que راهم يديروا لي غير في المشاكل. S'il vous plaît كل واحد ياسيمي على les messages ديالو وياسيمي على les réponses. هذا ما كان. وسمحوا لي بزاف بزاف اذا غلطت معاكم. Et gros bisous pour toute la famille algérienne وربي يخليكم ليا ان شاء الله.